صباح الخير الحبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ احوالكم؟ اموركم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة وعافية يا رب. واليوم شنو؟ اليوم جيتكم فيديو مشتريات كلش حلو. اتمنى يا حبايب قلبي تظلون وياي نهاية الفيديو حتى تعرفون شنو اخذت مشتريات رمضان الي البيتي. مشتريات رمضان البيتي هالمرة، مو بيع، مشتريات رمضانية للبيت. فبداية قبل لا نعرض الشغلات اللي اخذتها وياكم، خلونا كل احنا نصلي على محمد وآل محمد ونفجر التعليقات بكلمة هو الله لقضاء حوائجنا وحوائجكم وتسهيل أمورنا وأموركم وشفاء مرضانا ومرضاكم بحق محمد وآل محمد. وأخيرا يا الحبايب اشتريتها، هاي مالت القنينة. شوفوا أخذتها بوري، أكو نايلون، أكو ذني اليدات، ذني ملاته، ذني يصيرن برغي، واكو لا لحين، فأني جبتها برغي. تقريبا 4 مرات 5 مرات أنا أدور عليها. شوفوا بنات فيها تايرات. هاي هنا تقعد عليها القنينة، تقعد عليها القنينة مالت المطبخ. يعني مثل ما تعرفون أنا القنينة مالتي صايرة خارجية، من أخلي القنينة قبل مباشرة على الكنبار يصير زنجار القنينة عليها، فقررت أشتري هاي. وصار لي فترة أروح للسوق أدورها ماكو، بالمجمعات صراحة غالية، يبيعوها 7، فما أدري وصيت زوجي. فمثل ما قلت لكم يعني أدور عليها. آخر شي راح زوجي للزيارة يزور يوم الخميس، لقاها وجاب لي إياها. فهسه تعرفون تشوفون بعدين من أسوي لكم الجولة مالت البيت مالت المطبخ راح تعرفون شلون أحط لها وشلون أستخدم فيها. فهاي وحدة. هنا يا حبايب قلبي، هنا شوفوا، أخذت هذا. أنا فدائما أشتري قلاصات، فذن لقيت 3 هيجي و4، واحد منا مخطور وذن هيجي بهالشكل هذا. قلت له شو اسمه للولد، قلت له خاله هذن هيجي 3 تبيعونهن يعني حلوات، انا شفتهن يعني حلوات وناسكات وهاي. قال لي خاله ذن 3 راح احسب لك اياهن بربع، كان 3 قال راح احسب لك اياهن بربع. قلت حلوات يعني هن قلاصات بنات، بس عادي واحد يقدر يستخدمهن يسويهن كوب مال شاي يشرب بيه بالايام العادية. وهاي همينه شوفوا بنات، انا ايام قبل جبت من عندها درزن، جبت من عندها يعني 6 ماعون و6 طوس. فمن همينه قلت لكم مشيت، هاي اغلب النسوان خطيه ذول اهل المحلات شو يسوون؟ يحطون الكرتون، يطلعون هيجي نموذج على مود الناس تشوفه. والناس شو تسوي؟ اغلب ذول اهل الجملة وهاي خطيه الناس ياخذون الكرتون ما يفحصونه، ما يشوفون شنو النقص مالته. فلقيت هاي همينه زايدة، همينه حسب لي اياها بربع. انا عندي 6، فاحنا لا، انا يعني 6 اوصل لبيتي، لا ولدي وياي ولا ما موجودين لا، فيظلون خطيه حفيدي وذولا يبكون الا مثلنا نريد. فقلت لا يلا خلينا ناخذ هاي وتصير هسه عدد عندنا 7، هو معونة. هاي وحده. خلنا اشرح لكم على هاي النمانم، النمانم الحلوة. شوفوا بنات، اخذت من ذني السكاكين. شوفوا حبايبي، انا ذني كلش اعشقهن، كلش احبهن ذني السكاكين. شوفوا اخذت حلوات قويات، سالفة جنات وكبار بنات، ذني الكبار حلوات يعني مال دجاج مال لحم، بيهن الوان. مرة ذني قويات لا خفيفات، لا والله خفيفات، ذني خفيفات. ذني اخذت كبار، ماما صبري، ذني اخذت كبار، اخذت كبار ذني هنا عندهن كبار، وان شاء الله حابة اجيبهن واوفرهن للنسوان. كبيرة ابيع عنها مثل ب1500 والصغيرة على 1000. جبت من ذني شوفوا حبايبي، وجبت ذني شوفوا ذني على شكل صغار، ذني ماما تعطيني اياها، ذني على شكل صغار. شوفوا جبت خضرة وردية، وبعد طلعت انا وحدة من هاي استعملتها، بس موجودات الباقيات عندنا. هاي هيك بنات شوفوا، هاي غير شكل وهاي هيك غير شكل. اي هش رجعيهن رجعيهن، لا تتعورين على كيفك، رجعيهن. فاخذت حبايب قلبي، خلينا ندنا شوية. فاخذت بنات هذا القالب، هذا القالب مالت الكبة، يصير صغير مال كبة التمن. اكو من عنده عظم عاج، بس اني اخذته لا لايلون، واكو من عنده كبير بنات، كبير اكبر. ذاك الكبير يصير ب4000 ويصير ب6، اكو من عنده واحد عن واحد يبيع شكل. واخذت بناتي احبايب قلبي هاي المملحة الكيوتة والحلوة المذهبية بيضة. انا هسه عندي مثلهن على اسود ابيع بيهن. شوفوا تجي هيجي فتحة كبيرة، هيجي فتحة وسط، وهيجي فتحة صغيرة. اخذت هاي اللي للبيت. والله اريد ان اخذ بعد من عندهن فد 3 4 ونحطهن، نخليهن من يجيك خطار. مرات يكون اكل ماصخ، فالخطار ياكل ملح، الخطار شو يقول؟ مملحة مملحة عافية يريد ملح. فتقدرين تسطريهن بالسفرة وتخليهن حلوات. عندي هاي جبت من عندها بس واحدة، ان شاء الله اشتري غير مرة 3 وبقيهن، بس هاي راح استعملها الي للبيت طولة رمضان، ان شاء الله راح تشوفونها وياكم. حبايب قلبي اخذت هيجي تشكيلة مال خواشيق مالات شاي. بصراحة انا عندي من زمان بس قلبا اخذت هاي التشكيلة. شوفوا بنات على شكل وردة، شوفوا حبايبي على شكل وردة. صبروا ماما، وهذني لا على شكل ما ادري شنو بعد، هيجي تاج ما ادري ورقة ما ادري شنو، بس كلش حلوات وناسكات. هذني اخذت من عندهن سيتين، اخذت من عندهن سيتين مختلفات، احسن قلت حلوات مختلفات. هاي مالت السكينة رجعيها طيني. شوفوا حبايب قلبي هذني من زمان اخذتهن وجاي اجمع بيهن خواشيق. شوفوا خواشيق مالات كوب، يعني مال لبلبي، مال شلغم، مال طرشي، مال روبة. اخذت من عندهن سيتين. شوفوا بنات اخذت من عندهن سيتين للبيت. والاسعار بعد هي كل من وسعر، اسعار مختلفة. هذني اعتقد اخذتهن ب2000 مدري الواحد ب2000، والله ما اتذكر، بس بنات يعني انا من زمان، لأن من زمان اخذتهن مو تشبه لا دان هم قلت له ودابا حلتها لكم. لا لو ايه اعطيني هذني بنات عجبني كلش حلوات، خبله نوعية كلش جديدة وبنفس الوقت حلوة. شوفوا تصير هيجي هيجي، شوفوا بنات هيجي تصير هيجي، شوفوا يعني شكلها بوضة وحلو. أخذت من عندها 6، بس 6 أخذت، بس غاليات. أعتقد ذني ب3 غاليات. يلا رجعيهن ماما. ومن ضمن المشتريات اللي أشتريها وأبيعها للنسوان أخذت هاي الطاوة. أنا سابقا أخذت بيها من اللون الأسود، وهسه أخذت بيها هذا اللون الرصاصي. حلوة بنات للكبة، الفلافل، للحشوات، تقدرين كل شي تسوين بيها. إذا البيض بس على قد هاي كلش حلوة وزيتية بنات، شوفوا زيتية وقياسها كلش كبير. هاي وحدة. وأخذت بعد هاي الطاوة، جيبيها ماما. هاي الطاوة بنات شوفوا هاي السوداء، ورهامتها سويها أيضا سيت قدورة إن شاء الله بحيل الله. هاي قياس 28 بنات، هاي قياسها 28. شوفوا حبايبي من ورا شلون مشيفة هيجي، ويدتها تكون كلش طويلة وزيتية. إن شاء الله ذني أستعملهن وياكم رمضان. أخذت حبايب قلبي هاي الطاوة الثانية اللون الرصاصي، حبيت أغير هذا اللون الرصاصي. هاي كلش نوعيتها زينة، شوفوا ونوعيتها fine، يمكنها اسمها يمكن fine، يمكن اسمها بالإنجليزي fine. نوعيتها زي بين الناس زيتية، تخبل وثقيلة بشكل ثقيلة، نوعيتها كلش زينة وتخبل. أعتقد نفس القياس هن، أعتقد يشوفوا نفس القياس، بس أخذت هذا باللون المختلف. أنا عندي جرانيت بس من زمان كلش، فتلفن شوية، فحبيت أغير، فقلت هذا رمضان إن شاء الله جاينا بالخير وبركة، نقدر هسه هاي تقريبا تاخذ دجاجة كبيرة، تاخذ سمك هاي، فحلوة تقدرين تستعمليها. طاواتي عندي القديمات. طلعتهن الاستخدام اليومي، بس اذني من يجينا خطار اخليهن للتصوير وكذا شي شغلات حلوات ومرتبات. فاخذت يا حبايب قلبي ذن الطوس، اعطيني ذاك الدرزن الثاني. اخذت ذن الطوس، عندي هيك مواعين مثلهن، اعطيني اياهن. عندي مواعين مثلهن همينه، عندي مواعين تقريبا 12، فانا اخذت من عندهن 12. دائما اسوي كبه، اسوي تشريب، اسوي هذه، فيقول لي البنات، فحبيت هاي النقشة. اكو نقشات هواي بنات، حسيت هاي النقشة ناسكة، وبنفس الوقت عندهم مواعين مال تمن بلونهن بالضبط نفس النقشة نفسيتهن كلش. فأخذت من يمهن 12 واحد أسويه set. يقول لي ماما ليش عندك طوس صغار؟ جيبي لنا طوس كبار مال ثريد، مال كبة، مال تشريب. فجبت ذني، بعد ما ادري هسه هم يظلن يحجن، هم يقولون بعد صغار، ما اعرف. فاخذت يا حبايب قلبي هاي الداركة اللون رمضانية، مثل ما جاي تشوفون. رمضان كريم ان شاء الله علينا وعليكم. اي فبنات هاي ب1000 اخذتها، لان احنا برمضان شو نسوي؟ مو نحط ماي بالثلاجة. هاي شو اسوي؟ اموحها الدوركة الستيل، اموحها احطها هنا ونكاسر بيها ماي. مثل ما تعرفون الدوركة لان ترست وثلج ما تقدرين تكاسرين بيها. هاي شوية كبيرة، وانصحكم بهيجي دوالك بنات، كلش قوية وابد ابد والله صار يمكن 3 سنين عندي، يلا استوها اليوم يلا انكسرت. وان شاء الله بحيل الله الى رحت للسوق اجيب بعد من يمها 2، بيها اللون التركوازي، بيها اللون الوردي، بيها البيجي، بيها حتى الاسود، بس انا عجبتني اللون الاحمر، اخذت هاي وحدة باللون الاحمر. وهاي الحبايب سلة سنقي، هاي مو لي، هاي البتي، يعني من تغسل المواعين. هاي منها هيك شوفوا مثقوبة ثقوب ناعمة، يوقع بس الماي من عندها على مود الزاد والاكل والتمن هذا يظل. وهاي خليتها الها من الجملة، وصتني عليها وجبت لها بس الها، وهي وياها حافظات، صارن اثنيناتين يعني ب5000. بيها الوان، بيها هذا اللون الاخضر، بيها لون بيجي، وبيها لون يمكن الاسود. جبت لها هذا اللون الاخضر حلو مميز. فوق قاعد تقول لي ماما ليش ما جبتي لي وردي، اريد وردي. فاخذت يا حبايب قلبي ذني القلاصات، اني جبت من عندهن للبيع، بعت من عندهن، بس كلش عجبتني بنات نقشتهن. شوفوا الجمال، نقشتهن بنات كلش حلوة بهالترتيب هذا، بهالجمال هذا. شوفوا هيجي حلوة، يعني موديل جديد ونازك. وحاليا عندي من عندهن، اعتقد عندي من عندهن درزين من 3، كلش حلوات يا حبايب قلبي. فاخذت من عندهن درزين، هنا 6 وهنا 6، 12 واحد. انا ما اخذ شغلات مثل شو اسمه، يعني ما اخذ 6 6، كله اخذ 12 12، set واحد احسن، او مرات اخذ حتى 24. يعني من يجينا خطار مناسبة، خطار هواية، اشيله set كامل حلو مو مشكل. فهذني بنات كلش حلوات، وسعرهن ب3، بس انا بيعهن ب3.5. هسه يجوز يسألني يقول لي ايش قد اسعار انت تبيعين من عندهن، قل لنا بيهن. فاني ذكرت لكم الاسعار اللي اشتريتهن، وذكرت لكم الاسعار اللي ابيع بيعهن، حتى شوفوا بنات يعني كرتونة مالتهن هيك مشققة، فأنا راح أفتحهن ما أخليهن بكرتونتهن أحسن، أخليهن هيك مفردات، أحسن لي. ومثل ما شفتوا أيام قبل أخذت من ذن الحافظات، ورجعت بعد اشتريت من عندهن، اشتريت هسه تقريبا بعد جبت من عندهن 4، وحدة فرزت بيها الغراض، مرة الثانية جبت وحدة 6، الدور جبت 4، 3 إلي وحدة لبنتي. فهاي شوفوا بنات كلش عمليات وحلوات، تقدرون كلش تحفظون بيها، تحفظون بيها كل تفريزاتكم، تقدرين تحطين بيها طلعي، تقدرين تحفظين بيها همين أم عينيك، خواشيقك، خواشيق شاي، خواشيق أكل، شوكات، سكاكين، استكاين، أم عين شاي. هاي تلمين بيها النمنميات أو الوصل هاي مالت المسيح، مثل الدرنفيسات مال زوجيك، شغلات تجمع، ما كهربائيات، أي شيء عندك نمنميات تقدرين تجمعينها بيها. وتقبقينها ققبة، حتى قبقها تقبقينها وتقدرين تسدينها وتحفظ لك شغلات. انا عندي وحدة مثلها مخليتها فوق الثلاجة، خليتها فوق الثلاجة حتى مخلية بيها العلاجات الأدوية كلهن ضامتن بيها. حبايب قلبي أخذت هاي المصفاة، شوفوا هاي المصفاة أنا أيام قبل جبت من عندها درزن وسط أو درزن صغير، وتخبل بنات كلش قوية ومتينة، كلش متينة، وبيها 4 رجلينات من هنا شوفوا تصير هيجي، ومن هنا بيها يده وبيها من هنا يده وستيل، ستيل بنات. هاي أنا جبتها إلي للبيت نبزل بيها التمين، هاي من يجينا خطار، حلوة وثقيلة، والثقوب مالتها ما شاء الله ما يخليش قطرة ماي بيها. أخذتها نبزل بيها التمن وحلوة، ومثل ما قلت لكم شوفوا هنا بها يده منا ومن هنا، وإن شاء الله نشاركها وياكم بشهر رمضان المبارك. شوفوا بنات كبيرة كبيرة. شوفوا حبايب قلبي هاي الصينية، أنا بنات دا أنشر الشغلات اللي أبيعها أنشرها على المنتدى، منتدى القناة. شوفوا هنا اليد الإطلالة ذهبية مزخرفة داير ما دايرها، تشجيرة مشجرة تخبل ما أقدر أقربها، وبيها هنا هاي الوردة وكلش حلوة. شوفوا بنات شوفوا هيجي ما أقدر بعد شوفوا لأن ما أقدر أقربها تعكس الصورة، فأخذتها إنه يعني حلوة مال خطار مال هاي تقدرين تقدمين بيها شغلات فواكه أي شي. هاي بنات أخذتها للبيت أني لي، بس همينة موجودات من عندي غير نوعية، عندي بعد هاي خلصت، عندي بعد نوعيات طوال وناشرتها على المنتدى وتخبل تخبل وستيل. حبايب قلبي ذن الخواشيك اشتريت من ابو الجملة يعني غرض وبقى عليه ربعين، يقول لك خلاص اخذ ذن بمكانه، قلت له خلاص طين يعني، واحنا نار كله نلقى الخواشيق وسكاكين وش اسمه خواشيق اكل. شوفوا بنات اخذت هذا القدر، هذا قدر وحده، هذا القدر اخذته وحده، اخذته يفيدني. شوف قياسه كلش حلو، يعني حتى اقدر بالايام العاديه اطبخ بيه حتى مرقه. جبته رمضان، اطبخ بيه شوربه، مرات نسوي بيه حلي محلب وكاستر وغيرها. القبق هيجي مالته يصير هذا مالته خشب، يدته خشب، واللي شوفوا من جوا يصير هيجي. شوفوا البنات هذا قاعد يصير من جوا هيجي مثل شو اسمه، شوفوا اليد منه وبيه ومن ورا همينه هيجي. شوفوا حبايبي شلون هذا مبطن، وما ادري والله شنو نوعيته، بس هذا واحدة اخذته واكو مثله على سيت بنات، اكو مثله على سيت، بس اني هذا واحدة اخذته الي يفيدني يعني شهر رمضان مبارك. انا اخذت السيت كامل غير هذا، بس ردت قياس اصغر، بس من رحت لاهل الجملة، انا ذنيك اشتريت من المجمع، بس من رحت لاهل الجملة لقيت هذا، اخذت هذا من عنده. هذا كلش عجبني ونوعيته بعد ما اعرف من نوعيته، بس هو يعني كالحجم ها هي، هذا الحجم المطلوب اللي اريده انه. حبايب قلبي هذني القدورة، هذني نوعيتهن كلش زينة، اللي يقرا انجليزي راح يقراها. شوفوا اللي يقرا انجليزي راح يقرا، اقرب لكم اياها هيك بالكاميرا تقدرون تقرونه. شوفوا بنات هذا كلش حلو، ثقيل حلو ثقيل وزيتي بنات، كلش زيتي. شوفوا زيتي بس هو هسه بيه تراب. واخذته شوف بنات هاي نوعيته، يحلف الرجال يقول احسن نوعية هي هاي. شوف القاعدة مالته. فاني من اخذته قياسات، اكو يجي بيه سيت اكو بيه لا والله، اخذته اني شوف هسه هذا 32. انا شنو حبايب هو عنده سيت يعني وسط كبير ووسط وصغير وطاوة. قلت له اني لا اريد هين شو اسمه مفرد، اريد مفرد، هذا اريد 32 مال تمن، واريد مال مرق، واريد مال تشريب، واريد يعني واحد للشوربه وكذا. فذني اعطاني اياهن، ويكون هيجي بنات هيجي، وهاي يدتهن، هاي اليده مالتهن، وذن اللايلونات وين انطيني اياهن. تردين تخلين اليده هيجي، تردين تخلين هاي اللايلونه هنا مالتهن، تقعدينه هيجي بنات. شوفوا تقعدينه هذا اي هيجي، اي هيجي، وبعد وحدة. هاي شوفوا، تردونه هيجي تردونه هيجي بكيفكم. فأخذت يا حبايب قلبي هذا قياس 32. طيب ذاك الثاني ماما. وأخذت بنات هذا هم قياسه 32. شوفوا لاحظوا اثنين همين 32. هذا همين أخذته للمرقة، تعرفون بعد هو واحد يسوي تشريب يسوي تبسي. أخذت هذا بنات، شوفوا هذا همين قياسه 32. شوفوا همين أخذته قياس كبير، يعني مال نقول مال مرقة هذا. وأخذت بنات هذا القياس 2، لا هذا قياس 30، هذا قياس عود هذا شوية يعني أصغر. شوفوا حبايبي هذا، حبايبي هذا أصغر يعني 30، قياس 30. وأخذت لني هيك وياهن. شوفوا هاي التشكيلة الحلوة المرتبة. وبقته أنا أخذت وياهن الطاولة الرصاصية، شفتوهن بالفيديو الطاولة الرصاصية. هذني ويا الطاولة الرصاصية صارن سعرهن 95,000، يعني نوعيتهن كل زينة. وأخذتهن مفرد، لو كان set يصير يعني هذا لو كان set يصير أرخص، بس أنا لا نوعتهن جبتهن أكبر وأكبر، وعمر إن شاء الله راح يظل ويانا. هاي الحبايب مشترياتنا. وشوفوا القدورة، أكثر شي عجبني بالمشتريات هن القدورة، يخبلن هن والطاوة. شوفوا الطاوة وذن الحافظات كان 4 بس فرزنا من عندهن والباقي طيته من عند البتي. وهاي مالت القنينة وذن المملحات والسكاكين والخواشيق، وهاي القالب والدركة وذن القلاصات، وهاي الصينية والمصفاة، وهذن همينة الطاوات. فأتمنى يا الحبايب عجبتكم مشترياتي، وقولوا لي اشنو أكثر شي عجبكم بالمشتريات، قولوا لي وحطوا لي تعليق حلو من ايديكم الحلوة حتى نستمر ننزل باقي الفيديوهات وياكم. فكتبوا لي انتم هم حبيتوا وش تقولون على القدورة، زينات اسعارهن لو غاليات؟ يعني اني اول يشوفني يقول غاليات، يسمع بهن غاليات، بس كلش حلوات. شوفوا بنات هاي اسم الشركة مالتهن، يقولون والله يقول احسن شركة هاي، واكيد الطاوة هم نفس الشركة، بس هاي الطاوة لا غير شركة. فلهنا أنا وحابين نختم وياكم ونقول لكم بلش الحبايب فيديونا دي، دمتم في حفظ الرحمن. مع ألف ألف سلامة. bye bye بنات.